مرحبا، إن شاء الله تكونوا ملاح وصحة جيدة. اليوم جبت لكم موضوع جد مهم، تابعوني للآخر ولا تنسوا تعملوا لايك والاشتراك وتفعيل الجرس. يلا بينا. ما هي أهم النصائح للمرأة الحامل؟ وهي تحتاج المرأة خلال فترة الحمل إلى عناية إضافية للحفاظ على صحتها وصحة الجنين، ويتضمن ذلك اتباع نمط الحياة الصحي وإتقان الخيارات الصحية الجيدة ومراجعة الطبيب بشكل دوري، حيث ينبغي على الحامل زيارة الطبيب مرة كل 4 أسابيع خلال الحمل، وذلك بهدف الاطمئنان على الوضع الصحي للحمل والجنين وإجراء الفحوصات السريرة وطلب الفحوصات المخبرية اللازمة للحمل. في فترة الحمل تعاني المرأة غثيان الصباح، تنصح الحمل بتناول عدة وجبات صغيرة خلال اليوم وتجنب الأطعمة الدهنية والأطعمة الكثيرة البهارات والأطعمة الحمضيات والحفاظ ببعض رقائق البسكوي المالحة بهدف عدم إبقاء المعدة فارغة وتجنب الغثيان الصباح. التعب هو أمر طبيعي خلال فترة الحمل، وبالتالي تحتاج المرأة الحامل إلى الحصول على قسط كافي من الراحة والنوم خلال اليوم. كذلك تشنج الساق يمكن للنشاط البدني أن يساعد على تقليل تشنج الساق خلال الحمل، كما يمكن عمل تمارين تخفف من مشاكل مثل ثني القدم باتجاه الركبة بحيث يتم شد الساق. الإمساك تنصح الحامل بشرب كميات وفيرة من السوائل وتجنب الفواكه والخضروات ونخالة الحبوب الغنية بالألياف الغذائية لتفادي مشكلة الإمساك. والبواسير أكيد، وهي تنصح الحامل بتجنب الإمساك والشد عند الإخراج البراز وتنظيف المنطقة بشكل جيد بعد الإخراج. كما يمكن لعمل مغطس الماء الدافئ أن يخفف من مشكلة الدوالي، وينبغي أن تتجنب الحامل ارتداء الملابس الضيقة على المنطقة الخصر والساقين، بالإضافة إلى تجنب الوقوف أو الجلوس لمدة طويلة وأخذ استراحات ورفع القدمين للأعلى قدر المستطاع. الكآبة هي من طبيعي أن تتأثر التغيرات الهرمونية والتغير الحاصل في الحياة المرأة في طبيعة المزاج لديها، وينصح بطلب المساعدة من المختصين في حالة تفاقم هذه المشكلة. حرقة المعدة إن تناول وجبات متعددة صغيرة خلال اليوم وتجنب الطعام الحامض والحار والدهني، بالإضافة إلى عدم الاستلقاء بعد تناول الطعام مباشرة، يساعد على تقليل مشاكل الحرقة المعدة. عدوى فطريات المهبل تتشكل عدوى الفطريات المهبل مع الحمل بزيادة الإفرازات الخارجة من المهبل، لذلك يجب مراجعة الطبيب في حال كان هناك إفرازات غير طبيعية أو ذات رائحة كريهة. نزف اللثة يجب على الحامل الالتزام بتنظيف الأسنان بالفرشاة والخيط الأسنان بانتظام ومراجعة الطبيب الأسنان لمتابعة الأمور اللثة والأسنان. احتباس السوائل تنصح الحامل برفع الساقين الأعلى قدر الإمكان والاستلقاء على الجهة اليسرى خلال النوم، حيث تزيد هذه الوضعية من فعالية تدفق الدم إلى القلب. التغيرات الجلدية تظهر على الحامل بعض التغيرات الجلدية التي لا يتلبث أن تختفي بعد انتهاء الحمل، ومنها ظهور علامات التمدد الطبيعي التي تبدأ باللون الأحمر. ويمكن للحامل أن تحافظ على استخدام المستحضرات المرطبة المحتوية على زيادة الشبع والتقليل من الجفاف والحكة الجلد. كما تعاني الحامل من تغيير لون الجلد إلى اللون الداكن في منطقة الوجه والأسفل السرة البطن، لذلك يفضل تجنب الأشعة الشمس باستخدام واقي الشمس. وهذه أكيد كل نصائح المرأة الحامل ونرجو اتباعها.